تبادرت بالربان أيام كيبرع كأن صوت رسول الله كأن صوت رسول الله نادى حتى إذا ما رأت نور النبي رأت بالشمس والبدر أمثالا وأشباها حقت بسوح رسول الله واطرحت حقاها ولديه طاب مثواها حيث النبوة مضروب سرادقها وزورة الدين فوق النجم علياها هنالك المصطفى المختار من مضر خير البرية أقصاها وأبناها هنالك المصطفى المختار من مضر خير البرية أقصاها وأدناها أتى به الله مبعوثا وأمته على شفا جرف هار فأنجاها وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم وفل بالسيف لما عز عزاها كم حكم السيف والبيض القواضب في معاشر النات والعزاب أفناها وساق جرد رياض الخيل طائرة مجرى القمات مجراها ذاك البشير النذير المستغاث به سر النبوة بالدنيا ومعناها شمس الوجود الذي أنوار مولده ملأنا ما بين كنعان وبصراها وانشق إيوان كسرى من مذابته ونار فارس ذاك الطبر أطفاها وكم له من كرامات يخص بها ومعجزات كثيرات عرفناها الثدي در له والغيب الله وانشق في الأفق بدر سكر الله والجذع حن وأجرى الماء من يده عشر المئين ونصف العشر أرواها
والعنكبوت بنت بيتا عليه كي ترد مركب كفر ضل مصراها والفحل ضل وأوهى بالسجود له والظبية اشتكت البلوى فأشكاها بشرى صرام القوافي أنها ظفرت بسيد الغرب العرباء بشرى طواف القوافي أنها ظفرت بسيد العرب العرباء بشراها فالحمد لله نحن الفائزون بملة نعم حكم الدار هذا محمد المحمود سيرته هذا أمر بل الدنيا وأوفى هذا الذي حين جاءنا بالرسالة في بطحاء مكة عم النور بطحاها لم يبق من شجر فيها ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها والطير والوحش والأملاك ما ضرحت تهدي السلام له كي ترضي الله مني السلام على النور الذي انتهجت به السماوات لما جاز أعلاها واستبشر العرش والكرسي وامتلأت حمد الجلالة نورا حين وافاها يا الصياب مكرمة يا خاتم الرسل يا ياسين يا طه ما للنبيين من وصف وليس له فمنتهى حسنها فيه وحسنها أنت الذي ما له في الكون من شبه هيهات أين فراها من ثرياها ما نال فضلك ذو فضل سواك ولا سامى فقارك ذو فضل ولا ضاها فرج الجلالة يكبر السماوات في يوم القيامة أعلى الأنبياء جاها مولاي ما لي إلا حسن لطفك بي فهب عيني منك ترعى واشمل بمرحمة عبد الرحيم واسلم أهلا وصعبا وأرحاما لمولاها وانهض بنفسك إن أمتك من مرع تبغي الزيارة علقتها خطاياها
السرور لدنياها وأخراها واجعل لأمتك الخيرات منقلبا يوم القيامة والجنات مأواها. صلى الله عليك إلهي يا محمد ما دامت إليك ورأت بقاياها تحية ينثني في الآل طالعها سعدا ويفضح ريح المسك رياها. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله إلى النبي محمد وآله. اللهم صل وسلم على طبعا نشكر جميعا ورسم العريس. نشكر الأستاذ القدير عبد الكريم على هذه تبادرت بالربان أيام تيبرع كأن صوت رسول